ببنغلاديش صار في فيضان. هذا الفيضان خلف وراه ضحايا كتير، غالبيتهم كانوا من النساء والفتيات. يا ترى ليش؟ أنا رنا الشيخ علي، ناشطة في مجال حقوق الإنسان والنوع الاجتماعي وصانعة سلام، ولحتى أكون عم جاوبكم على هذا السؤال رح آخذكم برحلة احكي لكم فيها شوية حكايات عني، عنا، عن سوريا والعدالة المناخية. بداية حكايتي مع العدالة المناخية بترجع لعام 2006، بيوم من الأيام لما كنت عم أقضي نهاري بكروم العنب بشارع السقي بمدينة النبك. بهداك الوقت سمعنا أنا وأهلي صوت موسيقى غير مألوفة عن المنطقة، وبدافع الفضول مشينا أنا وبابا وإخواتي باتجاه مصدر الصوت، وهنيك شفت واحدة من أجمل المشاهد بحياتي ويلي لسه علقانة بذاكرتي لليوم. مجموعة من الشباب والصبايا لابسين أزياء ملونة وعم يرقصوا رقصة جماعية، بين قوسين الدبكة. بهداك الوقت ما كان عندي لا الوعي الكافي ولا المعرفة لا أقدر حلل أبعاد المشهد، ولا أعرف مين هن هدول الناس ولا شو عم يعملوا هون. واستغرق مني الأمر سنوات لقدرت عرفت أنه هدول الشباب والصبايا هن جزء من المجتمع الكردي يلي خسر أراضيه ومصادر رزقه بسبب الجفاف يلي ضرب منطقة الجزيرة السورية عام 2006. هذا الجفاف يلي خلى كتار من أهالي منطقة الجزيرة السورية ينزحوا داخليا باتجاه مدن وبلدات جديدة مثل الشام وريفا وحمص وحلب، بحثا عن مصدر الرزق ولقمة العيش. بخط موازي لهي الحكاية حكايتي الثانية عن مدينتي النبك. ويمكن لما قلت لكم انه انا من هي المدينة فورا تبادر لذهنكم مجموعة من الصور النمطية عن حياة الرفاهية والعمل بالخليج، ويمكن تخيلتوا صحن هريسة مدعومة. بكل الأحوال هي الصور النمطية غالبا بتدفعني لألعب دور محامية الدفاع عن مدينتي. بكل الأحوال طبيعة هي المدينة مثل ما بيعرفوها غالبية السوريين ما كانت تاريخيا هي الواقع للأسف، لأنه النبك لفترة قريبة من القرن الماضي كانت بتشكل مجتمع زراعي قائم على الزراعة البعلية والري من نهر كان بيمر بالمدينة. ومع توقف جريان النهر بسبعينيات القرن الماضي وظهور العمل بالخليج، كثير من الرجال هجروا الأرض والزراعة وراحوا يبحثوا عن مصادر رزق بمطارح جديدة، وتركوا مهمة إدارة شؤون الأسرة ورعاية المنزل للنساء. من المؤكد أن الفيضانات والكوارث وغيرها من الأزمات البيئية بتأثر على الجميع، لكن النساء والفتيات بتأثروا بشكل أكبر وبتكون قدرتهم على المواجهة أقل لعلة بسيطة، وهي الدور الرعائي الممنوح لهم بالتنشئة الاجتماعية والاختلال في ميزان القوى بينهم وبين الرجال. وبحسب إحصائيات الأمم المتحدة 70% من فقراء العالم هن من النساء، و80% من النازحين داخليا بسبب الكوارث والأزمات البيئية كمان هن من النساء. وهلأ إجا وقت حكايتي الثالثة عن سوريا. بعام 2011 وما تلاه مو بس الوضع الإنساني والاقتصادي الدهور بسوريا، لكن كمان الوضع المناخي والبيئي، وهذا الشيء عزز مكانتنا كواحدة من أكثر الدول هشاشة بسبب التغير المناخي للأسف. وبحسب ورقة بحثية أعدتها الباحثة فرانشيسكا دوشاتيل عام 2014 وتم نشرها بمجلة دراسات الشرق الأوسط، بتصنف فيها المناخ السوري على أنه قاحل إلى شبه قاحل، مع تفاوتات هائلة في معدلات هطول الأمطار بين المناطق. ورغم هذا الواقع البيئي يلي كله تحديات حتى ما قبل عام 2011، من الضروري نأكد أنه لما بنحكي عن التغير المناخي ويلي صارت آثاره أعمق وأوضح علينا اليوم، ما بنكون عم نعني بحال من الأحوال فقط غضب الطبيعة،
ولا الكوارث البيئية اللي بتحصل نتيجة التغير في نشاط الشمس وثوران البراكين، ولا هو جزء من خطة السيطرة علينا كدول نامية، ولا حكاية من حكايات نظرية المؤامرة. لكن السبب الحقيقي والفعلي لكل شيء عم نعيشه اليوم بيرجع لأثر النزاع وما رافقه من سوء في الإدارة واستغلال مفرط في الموارد. من هي المعطيات بصير ضروري لما نحكي عن العدالة المناخية بسوريا نطلع عليها من منظورين، الأول قائم على حقوق الإنسان والثاني قائم على النوع الاجتماعي أو الجندر، ويلي بيعني مجموعة الأدوار والمسؤوليات يلي بتم منحها للرجال والنساء ضمن المجتمع وفق الثقافة السائدة بهذا المجتمع والعادات والتقاليد. باستخدامنا هدول العدستين، بقصد عدسة حقوق الإنسان والنوع الاجتماعي، بنصير قادرين نفهم ليش بسياقات الكوارث والنزاعات بتكون الفتيات والنساء معاناتهم أكبر والتمييز ضدهم أكبر كمان، وحتى قدرتهم على المواجهة أقل، لأنه ببساطة كونهم نساء وفتيات بيكون ارتباطهم بالعائلة والأسرة أكبر، ولأنه العادات والتقاليد غالباً ما بتحدهم وبتقيد من قدراتهم. وهيك بنكون قادرين نعرف ليش لما صار الفيضان ببنغلاديش كانت النسبة الأكبر من الضحايا هن من النساء، لأنه ببساطة كونه نساء وفتيات ووفق العادات والتقاليد السائدة بالمجتمع ما كان يتم تعليمهم السباحة، ولهيك لما اجت الكارثة ما كانوا يملكوا الأدوات اللازمة لمواجهتها، وبالتالي خسروا قدرتهم على النجاة. بالمحصلة ما بنكون غلطانين أو عم نبالغ إذا قلنا أنه قضية التغير المناخي هي قضية نسوية، لأنه العنف وأشكال القهر يلي بتتمارس على البيئة والنساء جذورها وحدة، بترجع لسيطرة النظام الأبوي والنظام الرأسمالي، وهذا الشيء يلي حكت عنه الباحثة الفرنسية فرانسواز دوبون عام 1976. ولحتى نكون عم نحقق عدالة مناخية بتصب المحصلة بالعدالة الاجتماعية وبتعززها، من الضروري نشتغل على تمكين النساء ونوفر لهم كل الاحتياجات المهاراتية والمعرفية وحتى الموارد يلي بتغير من حالة عدم المساواة يلي بيعيشوها على مستوى صنع القرار، ويلي بتتركهم غالباً يعيشوا الأزمات والكوارث كمتأثرات بها فقط وليس كمؤثرات، لأنهم ببساطة خارج منظومة صنع القرار. بالتأكيد كل شيء بنعيشه له سبب، أحياناً بيستغرق منا الأمر سنوات لحتى نفهم المغزى من كل شيء عشناه، وكيف كل تجربة وحكاية بتشكل جزء من سرديتنا الفريدة. هاي الحكايات والتجارب يلي خلتني أنا بكل طموحاتي وأحلامي وحتى مخاوفي وقف قدامكم اليوم لأحكي لكم عن قضية بشوفوها كتار غريبة أو غير مفهومة، ولأنه وحدي ما بقدر أغير العالم، أملي بعد هذا الخطاب تصير قضية العدالة المناخية مو بس قضيتي أنا لحالي، بل هي قضيتنا نحن كلنا، وكرمال مستقبل عادل وشامل للجميع ضروري نبدأ بصناعته الآن. شكراً.